بسم الله الرحمن الرحيم. احنا نشوف مجموعة من الشباب تاع سكان بلديه طرابلس الشيخ، رانا امام مؤسسة الوطنية لحفر الابار، الورشة رقم 128. احنا رانا في اعتصام منذ حوالي 8 اشهر، رانا نطالبوا بالعمل، ما تلقينا الا الوعود الكاذبة. روحوا نسووا لكم وضعية، نسووا لكم وضعية. رانا في حال 8 شهور رانا كيما هاك في هذا الوضع كما نشوف فيه. راك تشوف الحالة اللي رانا فيها، شوف الحالة اللي رانا فيها، شوف درجه الحرارة، شوف الملحام اللي رانا نشربوا فيه، شوف الناس وراها راقده، رانا الحشرات، رانا قدام العقارب، قدام الفاعي، قدام. وين راكم يا مسؤولين؟ وين راكم؟ هادو هما شبابكم، هادو هما تخلوهم كيما هاك. ورونا وين راكم بعدك، روحوا شوفونا، روحوا شوفوا حالتنا، روحوا عطونا وعود، روحوا شوفوا حلوا لنا الوضع. احنا ما الله قال ما طبناش دركا خلاص، حتى تولي الناس تولي تموت هنا درك في هذه الصحراء هذه. وشوف الجماعة كملوا، شوف كيف واحد ياخذ. بعد 8 شهور هذه الوعود الكاذبة درنا قرار نحن الشباب، ما لقيناش كما نقولوا حل. لقينا الحل اللي نديروه ونوصلوه للسلطات هو رانا من 29 في الشهر اللي فات لحتى اليوم عندنا دو في الشهر الداخل، رانا في اعتصام مفتوح ما تصحيش حتى واش من وقت. نتمنوا من السلطات تجينا وتشوف لينا حل. علاش رانا نمشوا بطريق القانون بطريقة سلمية كما نقول. والشبيبه هذول راهم مريحين هنا، قال لك حنا ما نتحركوش لو كان ما تشوفولناش حل. الا صرات كانت حاجة في اي واحد حسبي الله ونعم الوكيل. المهم السلطات هي اللي تتحمل المسؤولية نتاعها. راه عندنا واحد مرض البارح، ها وينه ضرتو l'estomac تاعو مزية، داروا فينا الشركة هذو دخلوه فوتوا عليه. ولو كان قدوة ما تصحيش واش يصرى، راه العقارب كما قال الاخ تاعي، العقارب بالفوعه، لا الماء الحامي قادر يقتلك، ماش لا حتى الهواش. نتمنى من السلطات تتخذ القرار تاعنا بعين الاعتبار وباقصى سرعة. تجينا لجنة تحقيق، وماذا من bureau manœuvre هذا اللي دايرينه، ماهوش دايرينه اودي قيزواق، ماذا به اودي يرسل لجنة تحقيق هو مفتشيه العمل، يجوا هنا يشوفوا واش راه صاري. علاش الشباب هذو راهم مريحين هنا، من حقه يخدم، ما الشركة تجي من حسن مسعود تحط في ترابنا ويقعدوا يكذبوا علينا ويدخلوا في البراويه. ماذا بينا يجونا ويشوفوا واش راه خاصنا. والطلب الوحيد تاعنا ما خاصنا حتى شي من فوق العمل. هاي الحالة، هاي الناس وين راهي تعاني درك. شوفوا يا مسؤولين، شوفوا درجه الحرارة شحال راهي درك. ها الناس واش راهي تشرب الماء، ها الماء اللي يتشربه الناس درك. ها الناس وين راهي تاكل، ها الناس وين راهي ترقد. هذا حال هذا. ها الناس واش راهي تاكل هنا. وماذا بكم شوفوا هذه حال حيوان ما تقبلهاش. هاي وين الخضر قتلها الحمان، هاي وين لحظتنا قتلها الحمان، كلش قتلتو السخانه. وماذا بكم اودي خطونا من الوعود الكاذبة. هاي وين البلاكه واش تقول لكم، لا وعود كاذبة، ماذا بكم تكون وعود شفويه ومكتوبه على ورقة بحبر قلم. من السلطات ياك تشوف لينا حل، خاطر انا حبسنا الصانده، والصانده ان شاء الله ما تخدمش، وال matériel اللي يجي يسموهم قاري هنا. علاش حتى تشوفوا لنا حل، عاد نشوفوا لكم ثاني حنايا حل معانا.